السلام عليكم ورحمه الله. كي دايرين اخواني اخواتي؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غندير لكم واحد الشنيك، يعني الشنيك غادي نقدمو بواحد الطريقه سهله اللي تستقليكم 100% في الدار. بالنسبه لهذا الشنيك غنحتاجو نص كيلو ديال الفورص، يعني 500 غرام ديال الفورص. عندنا 100 غرام سنيده غادي نعبروها بالمعلقه، الناس مالين المعلقه ومالين كاس العنبه غادي نعبروها. عندنا بيضه كامله، يعني بيضه صغيره، 8 غرام ديال الملح. عندنا هنايا 20 غرام ديال الخميره معجونه. نورمالمون في الحال بارد تندير 25 غرام، مي دابا كتعرفوا الحال سخون، دونك دابا اكتفيت غير ب 20 غرام، حتى ما بين 15 حتى ل 20 غرام. عندنا هنا 80 غرام ديال الزبده عاديه، تقدروا ديروا زبده عاديه كيف تقدروا ديروا الزبده ديال البواطه. هادشي في العجين، في التواق لا، في العجين تقدروا ديروا الزبده ديال لابواط، كيف تقدروا ديروا الزبده ديال التوريق تقدروا ديروها في العجين ماشي مشكل، او تقدروا ديروا الزيت، يعني الزيت كتجي احسن. ديروا عوض ديروا 80 غرام ديال الزبده ديروا 80 غرام ديال الزيت في حاله ما كانش عندكم الزبده في الدار. نبداو على بالنسبه للماء عندنا 230 غرام ديال الماء بارد. انا تو غنعبرو لكم بكاس العنبه. بالنسبه للتوراق انا اليوم غنخدم بونه، يعني مارغرين، يعني ماشي مشكل عندي، مرات نخدمها باطلس مرات نخدمها ببونه. غير هاد بونه فيها المذاق شويه بالمقارنه مع اطلس، فيها شويه المذاق زوين. نبداو على بركه الله. دونك اول حاجه غناخذوا العجانه، لما كانش عندكم العجانه تقدروا تخدموا حتى بالقصريه ماشي مشكل، كتعجن بحال الخبز. ناخذ بيضه، غنديروا الملحه تقريبا معلقه صغيره. بلاتي نعبر لكم مالين كاس العنبه مالين كاس العنبه غنعبر ليهم شحال ديال سنيده. دونك انا عطيت المقادير بالغرامات، ولكن تلبيه طلب بعض الاخوات اللي ما عندهمش الميزان. دونك حنا غادي نشوفوا شحال، يعني هادشي تقديري اللي عاقبوا عليا مالين باتيسري. هانتوما اخواتي بالنسبه ل 100 غرام ديال السنيده عطاتنا كاس مع مش، يعني كاس لاروب ديال السنيده. غنديروا سنيده، غنديروا الزبده تكون واخده درجه حراره المطبخ. دونك دابا نضربوا شويه هادشي بالفوي. كما كتشوفوا انا فقط خلطتي باش تجانس لي، لان الزبده كانت عندي جبتها من الثلاجه باش ترطب ليا شويه. دونك غنحيد هاد الفوي. بالنسبه لهادشي تنقول بالنسبه اللي عنده العجانه، اما اللي عنده القصريه يقدر يدير الدقيق، يدير كلشي الا الخميره. الخميره ما كنديروهاش في الاول، هانتوما تبداو معايا وتشوفوا. دونك انا كنت دابا هاد ديال العجانه صافي. غنضيف الدقيق دابا، غندير الدقيق، غنشوفوا شحال من الزلافه ديال الدقيق. نتوما اخواتي ها هي الزلافه غنعبرو بها. الزلافه الاولى تقريبا كتكون جوج زلايف. هاد الزلافه كتهز تقريبا 250 غرام رابعه. بعد ما تلبس ليا بداك الخليط ديال الزبده والبيضه والسنيده غنبداو نضيفوا الماء، حتى هو غادي نعبروا لكم. درنا 230 غرام ديال الماء. كاس الاول ديال العنبه،
230 غرام 230 عطاتنا كاس ونص تاع العنبه. خميره تنضيفوها حتى الاخير. دابا زدنا الدوزيام ودابا غنضيفو الخميره تقريبا. الخميره قلنا 20 غرام 20 غرام. المعلقه الاولى تقريبا 2 معالق. حنا الخميره كنخليوها حتى الاخير باش ما كتخمرش لينا العجين اثناء ملي كتكون يتخلط لينا العجين باش ما تخمرش لينا. كما كتشوفوا اخواتي ما درتش بقى الماء، ما درتش هذيك كاس ونص ديال الماء اللي هي 230 غرام، درت تقريبا جات شي 200 غرام ديال الماء. دابا كيبقى على حسب ثاني نوع ديال الدقيق. دونك انا شفت العجين فقط جمعات ليا، حبست الماء مبقيتش زدت الماء. دونك دابا نتوما على حسب الدقيق اللي غديروا ديروا 200 غرام، يعني كاس ونص مع عامش، يعني نص كاس ثاني ما ديروش كامل، ديروا ربع ديالو او بقى ربع. دونك كما كتشوفوا اخواتي العجين ها هو على هذا الشكل هذا. هي انا تعمدت نوريكم هذا الشكل هذا ان العجين لقيتها كتلصق. في هذه الحاله غنزيد شويه الدقيق لان كلشي كيبقى راجع. نوع ديال الدقيق بغيت نقرب لكم باش تشوفوا مزيان. ديكم شوفوا العجين ها هو تيتقطع. نورمالمون ما خصوش يتقطع، خاص العجين تكون عندنا مطاطيه. دونك غنزيد دابا شويه الدقيق، غندير تقريبا 2 معالق ديال الدقيق. يا شوفوا معلقه. دونك انا نكتفي بالمعلقه تنشوف. دونك كما كتشوف اخواتي ها العجين ديالنا. انا تعمدت انني نحيدها من العجانه باش نوريكم الطريقه بالنسبه للاخوات اللي عندهم قصريه. هاد الليك ديالها خاصها تدلك مزيان بحال هاد الشكل، تسمعوا الطقطيق انها كطقطق. يعني كتعرفوا العجينه المدلوكه خاصها تكون طقطق بهذا الشكل هذا. سمعتوها هي كطقطق. راني زدت لها تقريبا حتى 5 المعالق ديال الفورص باش تعرفوا التكستور ديال او القوام ديال العجينه. باطاك خواسون بصفه عامه هو ان العجين تكون ليس، يعني تكون ملسه، ومن بحال هذا الشكل العجين تكون مطاطيه كترجع بوحدها. دونك هذه هي العجين باطاك خواسون، يعني تسلك مزيان. وإلا كانت لصق زيدوا لها فورس ماشي مشكل، زيدوا لها فورس وفي نفس الوقت دلكوها مزيان. دونك كما كتشوفوا العجين ديالنا واجده. غنغطيو فيلم اليمونطير وغندخلو الثلاجه واحد نص ساعه في الثلاجه باش تبرد لينا شويه باش نبداو عمليه التوريق. كما ذكرت لكم اخواتي بالنسبه للعجين ديال بالنسبه للزبده عفوا اللي غتضيفوا في العجين، يعني ديروا اي زبده ولا تعوضوا الزبده. بالنسبه اللي ما عندوش زبده يدير الزيت ماشي مشكل، غير التوريق خاصها تكون الزبده خاصه بالتوريق اللي بغيتكم. غنغطيو العجين ديالنا بالفيلم ندخلو الثلاجه نص ساعه ونطلقوا. اخواتي كما كتشوفوا بعد ما ارتاحت لي العجين نصف ساعه في الثلاجه، دونك جات مساله التوريق. هنايا كنعبروا العجين والثلث ديالها غنديروا زبده. دونك هنا عطاتنا 950، الثلث ديالها هو 300 تقريبا جايه 315. دونك انا غندير 300. ناخذ العجين ديالنا وناخذ الزبده. كناخذ الزبده ديالنا كنحاول نقادوها. هنا فقط نحاول ناخذ لا فورم ديال الزبده باش تجينا سهله. ناخذ لا فورم مربعه ولا مستطيله. نخليوها جانبا. ناخذوا العجين ديالنا، يعني دابا غتبدا كنا درناه في بان سويس نفس طريقه التوريق.
شوفوا العجينه مدلوكه مزيان الاخوات. دونك هنا كنديرو هاد نحاولوا نبسطوا العجين بهذا الشكل باش غنديروا الزبده في الوسط. يعني كل واحد وكيفاش كيدير الطريقه ديال التواق. انا دايما كندير لها الودينات وكنخلي هاد البلاصه الوسطانيه بومبي. دونك كنجيبو الزبده كنحطها الوسط صافي. كنبداو نجمعو على هاد الشكل هذا. منخافوش من العجينه كتجبد بحال السيك. صافي كنحاولوا نسدو هاد الجناب باش ما تخرجش من الزبده. دابا غنبداو ليتو كيما قلت لكم باطا كرواسون عندنا ما بين 3 تور حتى 4 تور. المهم كنديرو 3 تور. عندنا التور الاول نضغط من هنا من هاد الجهه من هاد الجهه نبقاو شويه ما كنضغطوش على المدلك بزاف، فقط بحال هاد الشكل هذا. كنرشو الدقيق كتجينا العمليه ساهله. دونك هنا ديجا كنت خدمت معكم هاد لي تور. دابا غنديرو 3 تور سامبل يعني ديجا وريتها لكم، ولكن ما فيها باس نعاودوها. لي تور سامبل هو غنجيبو العجين الوسط، في نفس الوقت تنحيدو الدقيق الزائد. كنحاولو نقادو نحاول بلاتي نوريكم. هذه بالنسبه لهاد البلاصه هذه كنحاولوا نقادو العجين وتجي مقاده من هنايا. ضروري في التواق ديروا هاد الطريقه صافي. كنجيبو هادي دونك هادي كنجيبوها الوسط وكنجيبو عند هادي. هذا هو التور سامبل. ديما كنقادو هادو كنقادوهم باش يجينا خط واحد. هذا التور الاول كنعلمو به هاد العلامه، كنحطو نقيط هنايا باش كنعرفو اننا يلاه درنا تور واحد. نديرو دوزيام تور. هاد البلاصه المسدوده هي اليمين ديالي. دوزيام تور ثاني كنجيبو العجين هنا، في نفس الوقت كنحيدو الدقيق بزيت. دوزيام دونك كنولي نديرو جوج صافي. تنقلبو باش ديما البلاصه مسدوده تتكون في اليمين ديالي.
دونك بحال ما شفتوا العجين يعني كتجيكم صعيبه سميتو تخليو تغطيوها وديروا في الثلاجه وتخليوها ترتاح وتعاودوا تورقوها. كما قلت لكم العجين هيا غادي ندخلها الثلاجه درتها فوق بابيتونسو نخليها ترتاح. هنا كما كتشوفوا بعد ما ارتاحت ليا العجين نصفوه بهذا الشكل هذا. كنحاولوا نبسطوا العجين كنشكلوا واحد المستطيل، نقطعوا العجين من الجناب يعني كما كتشوفوا العجين قطعتها من الجناب، قطعت ثاني نفس الشيء من هاد الجهه. هنا غنحاول ندير كريم باتيسير. الكريم باتيسير كنت ديجا عطيتها لكم وغنخليها لكم في صندوق الوصف. غنحاول ندهن العجين كامله فقط ما نوصلش العجين هنايا وما نوصلش من هنايا. غنوريكم علاش. هنا عندكم الاختيار بالنسبه لاش غادي نرشو، يا اما زبيب يا اما لي فخوي كونفلي يا اما بيبي شوكولا، يا اما الا كان عندك الشوكولات يعني هذا قطع صغيره. دونك هذا انا عندي بيبي شوكولا. غنبدا نلوي العجين بهذا الشكل هذا. الصوره تبان واضحه لكم. كتني العجين من الجناب وكنضغط بالشكل هذا، وغنبقاو غادي نلويه ونزير. كنلوي ونجر عندي. صافي كنلوي على هذا الشكل هذا. دابا حصلت على بودان. دونك كما قلت لكم هنايا شكلنا بودان. غادي نحاول نفينها من الجناب بحال نقطعها هكا من الجناب. نقدروا ندخلوها الثلاجه حالة ما كالحال سخون. وهادو ما نضيعوهمش حتى هما نطيبوهم. غنبدا التقطاع ديالي بهذا الشكل هذا. هذا الشكل ديالهم. كنوضع صبعي على هذا الشكل هذا، كنوضع صبعي يعني كنشلابا بالصبع ديالي نحطو هنايا وكنقطع. خاصو يكون موس بحال المنشار بحال هذا الشكل اللي عندي. هنا كما كتشوفوا اخواتي بعد ما خمروا لنا لي شناك في هذه الحاله غندهنوا بيضه كامله مع شويه الحليب، ندخلوهم على فرن 160 درجه والنار تكون متوسطه. كما كتشوفوا اخواتي هذا هو الشكل النهائي ديال لي شناك. اتمنى ان شاء الله انهم يعجبوكم. فقط طيبتهم غير فران ديال الغاز، ماشي بالضروره يكون عندي فران بونتيلي عاد نطيب لا فينوازغي، فقط فران الغاز جاو رائعين البنات. اتمنى ان شاء الله انكم تجربوهم
ولا عجبوكم بارطاجيو مع العائله ديالكم والاصدقاء ديالكم. وما تنسوناش اخواتي باللايكات وتفعيل الجرس، واللي عند خاصه شي حاجه مرحبا. وشكرا بزاف على التشجيعات ديالكم، وشكرا الناس اللي انضموا الينا. مرحبا بكم وبالصحه والراحه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.